خمسة les trades، trade واحد رباح، ثلاثة les trades ديال الخساره، و trade واحد break even. الناس غيشوفوا وشحال ديال ال profit سالينا زائد 1.5%. كيفاش؟ هادو كاملين trades خديتهم معاكم live. اول trade خدينا نهار الاثنين في sell GBP USD، ريسكينا 1%، خسرناها 1%. نهار الثلاث خدينا trade في Dow Jones، break even. نهار الاربعاء خدينا جوج les trades. عاش هبط risque ديال الارض. اول حاجه، les setups كانوا زوينين غزالين. problème كان عندنا يعني في ال track record ديالي، انا نهار الاربعاء ال win rate ديالي طايح حتى للارض، يعني كيلعب بين 15 18%، ونادرا ما يمكن تريدي نهار الاربعاء. ولكن حيت كنت دار live وكاع ما احترمت trading plan 100%، خسرت نص في المية، خسرت 0.75 ناقص 0.75 25 في ال Dow Jones و trade في GBP USD. وخا les setups كانوا زوينين، ولكن ال data ديالك تقول لهم كاع ما خاصك تريد ديك النهار. على اين اما نهار الجمعه خدينا trade مجموعين في GBP USD، ريسكي فيها 1%، يعني 1.5%، عفوا، عطات 1 to 2 risk reward، عطاتنا زايد 3%. كانت ال edge، تشوفوا التنقيط راه عطيتها 9 ل 10، يعني كان ال edge ديال التكنيك وديال ال fondamental، ال track record ديالي كان كلشي هو هذاك، money management، risk management، كلشي غزال، zéro drawdown. مشاش معنا ال trade. ال total ديال هاد la semaine شحال سالين ديال ال profit؟ 1.5%. يعني الا حسبنا la semaine حاليا الشهر شحال درنا؟ دايرين زائد نص في المية. يعني دابا 2 semaines 2026 درنا نص في المية، الحمد لله، الحمد لله. نشوفوا هاد الشهر شحال غيسالي، الشهر الجاي شحال غيسالي، ونشوفوا العام، هاد العام ان شاء الله شحال غنسالي. وهاد العام ال target ديالي كما قلت لكم هو في 100% باذن الله، 100% ان شاء الله هاد العام نوصلوا ليها.